الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل صلاة بغير طهور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الأعمال الصلاة لوقتها وبر الوالدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صليتم فأقيموا صفوفكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتموا الركوع والسجود. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح فهو في ذمة الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سم الله وقل بيمينك وكل مما يليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يأكلن أحدكم بشماله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا آكل متكئا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمروا الآنية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدق بر وإن البر يهدي إلى الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الكذب فجور وإن الفجور يهدي إلى النار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أملك عليك لسانك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب للناس ما تحب لنفسك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ستر على مسلم ستره الله في الدنيا والآخرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يسلم الصغير على الكبير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فتنة أمتي المال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الشح. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا الأرحام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجلس بين رجلين إلا بإذنهما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكثر الضحك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبرز فخذك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبل قائما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسن الظن من حسن العبادة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يكون المؤمن لعانا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن
أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشرك بالله شيئا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام بينكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يسلم الصغير على الكبير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فتنة أمتي المال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا خمسكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا الصلاة لوقتها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا شهركم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدوا زكاة أموالكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والكذب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحسن خلقك للناس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصدق الحديث كتاب الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطعم المسكين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوفوا إذا وعدتم. صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.